صدقا يا سيميوني إنك معلم، صدقا يا سيميوني إنك معلم، وبتستاهلوا ما 4 أهداف، بتستاهلوا تخرجوا من الشوط الأول بنتيجة 7 أقل شيء على برشلونة. أنا مشجع برشلونة، واليوم اللي بده يقول لي، اللي بده يطلع يحكي ويقول لي فليك معلم، عم بيحكي عن مباراة اليوم. وهاي المباراة اليوم بتدل على كتير أخطاء سابقة، لكن كانت تترقع من رافينيا، تترقع من رافينيا، ركز معي ها، تترقع من وجود رافينيا اللي كان جاب لنا هدف بالدقيقة 70 و80، وكنت أقول أنا أنقذ فليك رافينيا، بس اليوم ما في رافينيا أنقذ فليك. طبعا رح أحكي عن الشوط الأول، بس الشوط الثاني لنشوف شو الترقية اللي بدي يرقعوا. يا فليك، يا فليك، والله ما بنختلف إنك مدرب جيد، لكن مباراة عم تنزل عم تشوف إنه الأمور أنت خالص فيها، يعني خالص تشكيلتك اللي منزلها والطريقة اللي عم تلعب فيها فايتة بالحيط. فورا بتطالع كاسادو، ما بتستنى للدقيقة 15، لا أول ربع ساعة ها فورا بتسحبوا لكاسادو، بتحط إيريك جارسيا ارتكاز، بترجعه ارتكاز، بتنزل أروخو أو مارتن دفاع، عم تهلك لي بالدي عم تحطه جناح، وإيريك جارسيا من الدفاع عم تحطه باق يسار، وفيرمين على اساس انه يسار عم يلعب وسط، واولمو عم يلعب هو عم يغطي، عم يرجع برجوع بيلعب جناح، بيرد بفوت على النص، بيجي بداله بالدي بيلعب جناح. هلكتون لك من اول ربع ساعه فورا لازم تطلع كاسادو وتنزل ايريك جارسيا، بتحطه لايريك جارسيا، بتسحبه من الدفاع للارتكاز، واروخو بتحطه. شو عم تعمل؟ شو عم تستنى لدقيقه 36 عم تسحب كاسادو، عم تنزل لافا، عم تنزل لافا، اقسم بالله العظيم عم تعفس. اوكي متأثرين بغياب اللي بأنغزك رافينيا، ما في مشكلة، لكن ما 4، ما بهذا المستوى. لك يا زلمة ما شفت انه جهة اليسار عم تتخردق عم تنزل لافا؟ ما بعرف، ايوه ما بدي اطول بالفيديو، خلونا نشوف الشوط الثاني لنشوف تبديلاتك